بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس. لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار. لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم. لا إله إلا الله سبحان الغفور الرحيم. لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم. لا إله إلا الله سبحان الرقيب المذيب. لا إله إلا الله سبحان اللطيف الخبير. لا إله إلا الله سبحان الصمد المعبود. لا إله إلا الله سبحان العزيز الغفار. لا إله إلا الله سبحان العقيل الخفيل. لا إله إلا الله سبحان الرقيب الحفيظ. لا إله إلا الله سبحان الديم القيم. لا إله إلا الله سبحان المحيي المميت. لا إله إلا الله سبحان الحي القيوم. لا إله إلا الله سبحان الخالق البريء. لا إله إلا الله سبحان العلي العظيم. لا إله إلا الله سبحان الوحيد الأحد. لا إله إلا الله سبحان المؤمن المهيمن. لا إله إلا الله سبحان الحسيب السخيد. لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم. لا إله إلا الله سبحان الأول القديم. لا إله إلا الله سبحان الأول الآخر. لا إله إلا الله سبحان الزخير البتين. لا إله إلا الله سبحان الكبير المتعالي. لا إله إلا الله سبحان القدير الحاجات. لا إله إلا الله سبحان الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله سبحان رب العرش العظيم. لا إله إلا الله سبحان ربي الأعلى. لا إله إلا الله سبحان البرهان السلطان. لا
إله إلا الله سبحان السميع البصير لا إله إلا الله سبحان الحي القدير لا إله إلا الله سبحان العليم الحكيم لا إله إلا الله سبحان الستار الغفار لا إله إلا الله سبحان الرحمن الديان لا إله إلا الله سبحان الحكيم الوسيع لا إله إلا الله سبحان العليم العلام لا إله إلا الله سبحان السفي القفي لا إله إلا الله سبحان العظيم البقيع لا إله إلا الله سبحان الصمد الأحد لا إله إلا الله سبحان رب الأرض والسماوات لا إله إلا الله سبحان خالق المخلوقات لا إله إلا الله سبحان من خلق الليل والنهار لا إله إلا الله سبحان الودود الحميد لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم لا إله إلا الله سبحان المزيد الشهيد لا إله إلا الله سبحان الجبار القهار لا إله إلا الله سبحان العزيز المجيد لا إله إلا الله سبحان ذي الملك والملكوت لا إله إلا الله سبحان ذي العزة والعظمة لا إله إلا الله سبحان الشكور الودود لا إله إلا الله سبحان الشكور الحميد لا إله إلا الله سبحان العلي الرفيع لا إله إلا الله سبحان عليم الغيب لا إله إلا الله سبحان الحفيظ المعين لا إله إلا الله سبحان الحق الولي لا إله إلا الله سبحان القدير الستار لا إله إلا الله سبحان السميع العليم لا إله إلا الله سبحان القديم الآخر لا إله إلا الله سبحان العلم السلام لا
إلا الله سبحان الملك النسير لا إله إلا الله سبحان القي الغني لا إله إلا الله سبحان كريم الحسنات لا إله إلا الله سبحان علي الحسنة لا إله إلا الله سبحان الصبور الستار لا إله إلا الله سبحان خالق النور لا إله إلا الله سبحان المنعم المنتقم لا إله إلا الله سبحان الفضيل الشكور لا إله إلا الله سبحان الغني القديم لا إله إلا الله سبحان ذي الجلال المبين لا إله إلا الله سبحان الخالص المخلص لا إله إلا الله سبحان صديق الوعد لا إله إلا الله سبحان الحق المبين لا إله إلا الله سبحان ذي القوة المتين لا إله إلا الله سبحان القائل العزيز لا إله إلا الله سبحان المحصي المبدي لا إله إلا الله سبحان الحي الذي لا يموت لا إله إلا الله سبحان ذي الغفران الحليم لا إله إلا الله سبحان الغفران المستعان لا إله إلا الله سبحان رب العالمين لا إله إلا الله سبحان الظاهر البطين لا إله إلا الله سبحان الرحيم الغفار لا إله إلا الله سبحان العزيز الوهاب لا إله إلا الله سبحان القدير المقتدر لا إله إلا الله سبحان الحكيم الرشيد لا إله إلا الله سبحان الرزيق العباد لا إله إلا الله سبحان المديع المصير لا إله إلا الله سبحان البديع المصور لا
الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان الجبار المتكبر لا إله إلا الله سبحان الله عما يصفون لا إله إلا الله سبحان القدوس السبوح لا إله إلا الله سبحان رب الملائكة والروح لا إله إلا الله سبحان ذي الآلاء والنعماء لا إله إلا الله سبحان الملك المقصود لا إله إلا الله سبحان الحنان المنان لا إله إلا الله أحد صفي الله لا إله إلا الله نوح نبي الله لا إله إلا الله إبراهيم خليل الله لا إله إلا الله إسماعيل ذبيح الله لا إله إلا الله موسى كليم الله لا إله إلا الله داود خليفة الله لا إله إلا الله عيسى روح الله لا إله إلا الله محمد رسول الله وصلى الله على خير خلقه ونور عرشه أفضل الأنبياء والمرسلين حبيبنا وسيدنا وشفيعنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.